إخوتي أخواتي، دائما في إمكاز في دورته الأخيرة 2025، ووجدت نفسي أمام مشاركتان من المملكة المغربية، وخاصة أن المملكة المغربية بفضل كلية الطب بكل من طنجة، الرباط والدار البيضاء، ما شاء الله تخرج منها عدد كبير من الدكاترة الذين يزيدون هذه المعارض ضياء ونورا. السلام عليكم لاله. وعليكم السلام ورحمة الله. تبارك الله عليكم. Vous êtes dans la dermatologie؟ Oui, effectivement. تبارك الله. كيف تنظرون إلى هذه المشاركة البناءة للمرأة المغربية والأطباء المغاربة المتخصصين في عمليات التجميل وكذلك في أمراض الجلدية هنا بمدينة باريس؟ كنلاحظوا مؤخرا كاين واحد التطور كبير بالنسبة للطب التجميلي وطب الجلد في المغرب. هذا الشيء كيعزو المشاركة ديال الاطباء ديالنا في بزاف ديال المؤتمرات العالميه، وكنلاحظوا انه كاينين بزاف ديال المغاربة في هذا المؤتمر ديال باريس، وهذا كيزيدنا غير فخر ان شاء الله. ما شاء الله، حقيقة الوقت من ذهب، مشاركة بناءه ناجحة، ومودتي واحترامي. شكرا لك، شكرا، مع السلامه.